بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة والأخوات، هذه رسالة وجهها الإمام ابن القيم رحمه الله لكل نصراني منصف عاقل، لكل من يريد أن يحكم عقله قبل أن يقلد غيره بغير تفكير. كل نصراني منصف لا بد أن يجيب على هذه الأسئلة التي سوف أسأله إياها عن طريق أبيات كتبها الإمام رحمه الله. يتكلم عن من يعبد مخلوقا قتل. كيف يكون قتل وهو المعبود الإله؟ قال بعضهم أنه كان راضيا بما فعلوه فيه، إذن يستحقون الرضا من فعلوا هذا به. وقال بعضهم كان ساخطا على من قتله وذبحه، إذن كيف يكون إله لا يدفع عمن يريد قتله؟ نحن عند المسلمين نرى أن عيسى عليه السلام كرمه الله عن أولئك الأنجاس، فرفعه الله عز وجل إليه ولم يصيبوه بسوء. فانظروا إلى الأسئلة العقلية لأولئك الذين عبدوا المسيح من دون الله جل وعلا. أعباد المسيح لنا سؤال نريد جوابه ممن وعاه، إذا مات الإله بصنع قوم أماتوه فما هذا الإله؟ وهل أرضاه ما نالوه منه؟ فبشراه إذا نالوا رضاه. وإن سخط الذي فعلوه فيه فقوتهم إذن أوهت قواه. وهل بقي الوجود بلا إله سميع يستجيب لمن دعاه؟ وهل خلت الطباق السبع لما أوري تحت التراب وقد علاه؟ وهل خلت العوالم من إله يدبرها وقد سمرت يداه؟ وكيف تخلت الأملاك عنه بنصرهم وقد سمعوا بكاه؟ وكيف أطاقت الخشبات حمل الإله الحق شد على قفاه؟ وكيف دنا الحديد منه يخالطه ويلحقه أذاه؟ وكيف تمكنت أيدي عداه وطالت حيث صفعوه قفاه؟ وهل عاد المسيح إلى حياة أم المحيي له رب سواه؟ والغريب أن النصارى يقدسون الخشب الذي أوذي به وعذب عليه، ثم يقولون أنه دفن في قبر، فكيف لا يعبدون القبر الذي ضمه؟ ويا عجبا لقبر ضم ربا وأعجب منه بطن قد حواه. وهي السيدة مريم العذراء عليها السلام. رب يحويه بطن أم قبر؟ شيء عجيب يا أخوة. العقل والإنصاف يدعي فقط على الأقل للتساؤل. ويا عجبا لقبر ضم ربا وأعجب منه بطن قد حواه. أقام هناك 9 من شهور لدى الظلمات من حيض غذاه. وشق الفرج مولودا صغيرا ضعيفا فاتحا للثدي فاه. ويأكل ثم يشرب ثم يأتي بلازم ذاك هل هذا إله؟ نعرف لازم ذاك، لازم الأكل والشرب. ماذا كان يفعل عيسى عليه السلام في مولده، في صباه، في شبابه؟ ألم يكن يفعل ما يفعل كل البشر من قضاء حوائجهم؟ فكيف يفعل هذا الإله؟ ويأكل ثم يشرب ثم يأتي بلازم ذاك هل هذا إله؟ تعالى الله عن إفك النصارى، تعالى الله عن إفك النصارى، سيسأل كلهم عما افتراه. كل الناس سيسألون يوم القيامة عما وصفوا به ربهم. وما الإله الذي يعبدون؟
أإله بهذه الصورة؟ أإله يحدث له كل هذا؟ أإله يذبح ويقتل؟ زعموا. أإله يولد مثل الناس ويموت كالناس ويدفن تحت التراب؟ حكموا العقول قبل أن تقلدوا غيركم. هدانا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة مرحبا